السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. النهاردة يا جماعة إن شاء الله هنعمل مع بعض المين تايتل الموجود في جميع الأقسام ده. خلينا نخش في الموضوع على طول. ما عندناش قسم معين نعمله فيه، فهعمله بس أشوف شكله، وبعد كده إن شاء الله نبدأ نضيفه في أي قسم. هكتب جواه مين تايتل عشان برضو ما عندناش قسم معين زي ما اتفقنا. ده الكلاس بتاعنا، مش محتاج اضيفه في قسم معين، ممكن تضيفه في الجلوبال رولز لانه واحد من الكومبوننت اللي بتستخدمها في كل مكان. ادي المين تايتل بيفور اللي هعمل بيه الدايره اللي قبله، والمين تايتل افتر اللي هعمل بيه الدايره اللي بعده. ادي الكونتنت، وهنا هقول له افتر، وادي الكونتنت بتاعتنا. خلينا نبدا ننسق الهيدنج الرئيسي بتاعنا. ادي المين تايتل، هديله مارجن 100 بكسل اوتو، ده فور تيستنج بس عشان ابدا اشوف شكله وانا شغال معاكم هنا، لكن هشيل طبعا ال 100 بكسل دي. بعد كده هقول له بوردر 2 بكسل سوليد بلاك عشان اعمل حواليه بوردر، ممكن تعملها 2 او 3 ظريفه يعني. بادنج 10 بكسل من فوق ومن تحت، 20 بكسل من على اليمين والشمال، فونت سايز 30 بكسل. وممكن دلوقتي اعمل فيه الشكل اللي انا شفته في الصوره. اولا هو عشان عنصر بلوك فواخد الفول ويدث، فهبدا اقول له ويدث فيت كونتنت عشان يجي على قد الكونتنت بالظبط بالشكل ده. بعد كده محتاج طبعا البوزيشن ريلاتيف عشان خاطر العناصر اللي هي الدايره اللي على اليمين والشمال هعملهم بالبوزيشن ابسولوت، فطبعا محتاجين الاب يكون بوزيشن ريلاتيف. لحد دلوقتي كله تمام. عايزين بس نعمل زد اندكس 1 عشان العناصر اللي هتعمل فيل في الانيميشن زي ما انتم شفتوا ورا يكون هو العنصر ده فوقيهم كلهم. فاضل لنا بس حاجه بسيطه وهي الترانزيشن، ونقدر نضيفها هنا عادي ما عندناش مشكله. ادي ترانزيشن فور، هنضيف المين ترانزيشن بتاعتنا اللي موجوده في كله. دلوقتي عملنا الشكل الرئيسي، وفاضل ان احنا نبدا نعمل الدايره اللي قبله. الويدث بتاع الدايره هيكون 12 بكسل، الهايت بتاع الدايره 12 بكسل. هقول له باك جراوند كلر فور، ما ضافليش المين كلر كنت متاكد. ادي المين كلر اهو. بعد كده بوزيشن ابسولوت بدات تظهر معايا اهي. بوردر راديوس 50% عشان احولها لدايره. ليفت 0. طبعا هبدأ بقى مرحلة التوسيط طوليا، هقول له طب 50% ونوسطها عن طريق الترانسفورم. ترانسفورم ترانسليت واي سالب 50%. عملنا موضوع التوسيط ده كتير جدا يا شباب. الليفت هنا في الدايرة اللي قبله هيبقى سالب 30 بكسل عشان تطلع بره بالشكل ده. عايز اقول لك ان الشكل اللي قدامك ده هتعمله في البيفور والافتر بالظبط، بس واحده فيهم ليفت وواحده رايت وشكرا. فخلينا ناخد التنسيقات دي نضيفها في البيفور والافتر مع بعض. هنا البيفور، وهضيف هنا الافتر بالشكل ده. هنا البيفور والافتر كل واحده فيهم بقى هيبقى ليها ليفت هنا ورايت هنا، عشان طبعا كل واحده تاخد نفس التنسيقات الخاصه بالالوان والكلام ده كله، لكن واحده تفضل على الشمال وواحده تفضل على اليمين. ده الشكل بتاعنا يا شباب ببساطه شديده جدا. وجت دلوقتي مرحله الانيميشن. مرحله الانيميشن اول حاجه لازم تفهمها بتحصل لما تعمل هوفر هنا، يعني الانيميشن مش موجود اصلا على الحاجه باي ديفولت. حلو. هقول دلوقتي المين تايتل لما اجي اعمل عليه هوفر هبدا اعمل في البيفور مرحله الانيميشن بتاعتي. هتعمل ايه في البيفور؟ هشغل الانيميشن واخلي الزد اندكس -1 عشان خاطر يفضل ورا، يعني موضوع الفيلينج ده يكون ورا التكست بتاعنا. الانيميشن بتاعنا هنسميه ايه؟ خلينا نقول له انيميشن، هنسميه مثلا ليفت انيميشن، ليفت موف، اي حاجه تعجبك. ليفت موف، وهديله نص ثانية. عايز تديله 3/10 زي الترانزيشن اللي فوق، تقدر تحط القيمة هنا كمتغير زي ما انت عايز. وهقول له طبعا هيكون الانيميشن خطي يبدأ وينتهي بنفس السرعة. وهنا بقى مش هقول له انفينيت، انا مش عايزه يكون انفينيت، انا عايزه يحصل مرة واحدة ويوصل عند الاند ستيت ويقف. فهقول له اتجاه الانيميشن هيكون فوروردز. ودي حاجه من حياه واحد من الناس سالني في الكورس بتاع السي اس اس عن استخدام الفورورد دي، فطبعا انا وريتها له في مثال هناك، وهنا برضو هتشوف فكرتها. طيب يبقى الانيميشن ده الليفت موف ده هيحصل في حاله ان انا اعمل هوفر على المين تايتل. تعالى بقى نروح عند الانيميشن عشان ننشئه بنفسنا. ادي الكي فريم وادي الانيميشن بتاعنا اسمه ليفت موف. واول حاجه محتاج اقولها له ان في مرحله ال 50%، يعني من اول ما تبدا لحد ما توصل لنص الانيميشن، عايز الليفت يبقى 0، وعايزك تحافظ على الويدث والهايت بتوع الدايره بتاعتنا، لانه المرحله اللي بعدها الويدث والهايت دول انا هغير فيهم، فعايز اطمن انه هيحافظ على الويدث والهايت دول. طبعا انا مش هوريك ال 100% هيحصل ايه دلوقتي، انا هوريك بس دي الاول. والانيميشن بتاعنا مش هخليه نص في مرحله التستنج عشان افرجك، هخليه بطيء جدا.
بعد كده هسرعه لك بقى لما نيجي نشتغل ونسيبه على طول. هنا انا هقول له 10 ثواني ونص، لا كتير قوي ده كده ملل، 5 ثواني ونص مثلا بالشكل ده. تعال نشوف مع بعض ايه اللي بيحصل. الدايره بتتحرك لحد ما توصل ليفت 0. تمام كده، انا مش عايز منك اكتر من كده. عظمه جدا كده، حلو. تعال بقى نشوف عند ال 100% حضرتك عايز تعمل ايه. انا هنا وصلته عند الليفت 0، فالدايره وصلت دخلت جوه البوكس بتاع الهيدنج. المرحله بقى اللي هي من 50 لنهايه الانيميشن هبدا اقول له اول حاجه البوردر راديوس هيبقى 0، عشان الدايره بتاعتك دي مش عايزه تبقى دايره، عايزه ترجع مربع تاني. وهي بترجع مربع ما تنساش طبعا انه لازم يبقى ليفت 0 برضو عشان ينطلق من النقطه دي. عايز كمان الويتس بتاعه بقى يبقى 50%. 50% من مساحه الاب ده، خد بالك مش 100% عشان يملى النص بس ونسيب النص التاني لده. والله عايز تخليه 100% على فكرة عادي، هيوصل للآخر وده هيوصل للآخر، وبالمناسبة يبقى شكلها حلو برضه، هنجربها يعني. طيب الويتس 50 والهايت 100%. تعال بقى نتفرج، ولا ايه رأيك نتفرج على الويتس بس الأول عشان العملية تبقى ظريفة. تعال نتفرج على الويتس بس. هيوصل هنا ويبدأ يملى الويتس بس. شايفين يا شباب؟ طبعا الزوم ممكن يعمل لك بعض المشاكل كده، فخلينا نعمل كده ونتفرج. شايفين جه عند الليفت 0 وراح مالي 50%. تعالى بقى نخلي بالمره الهايت 100% هو كمان عشان يملى الويتس والهايت مع بعض. نتفرج كده، ادي الويتس والهايت بيتملوا مع بعض في نفس اللحظه. حلو جدا. تعالى بقى نعمل الانيميشن التاني. الانيميشن التاني هيبقى اسمه رايت موف، ده خاص بالدايره اللي على اليمين. عايز اقول لك انك مش هتغير فيه اي حاجه غير ان انت هتقول له رايت 0 حضرتك ورايت 0 حضرتك. شكرا جزيلا وشكرا. انت مش عايز حاجه تانية على فكره خالص، لانه نفس البوردر راديوس هيتغير والويتس والهايت هيتغير والفيلنج هيمشي في الاتجاه التاني، ده طبيعي جدا. فاضل بقى عندنا هنا ان احنا الهوفر كمان يشغل الانيميشن التاني كمان. خلينا نطلع فوق هنا ونقول له نفس اللي انا عملته ده هنا كده بالظبط. هقول له التايتل لما اعمل عليه هوفر الافتر اللي هو الدايره اللي على اليمين هتشغل الانيميشن اللي اسمه رايت موف بنفس الوقت برضو، مفيش مشكله يعني. هنجرب يعني مع بعض ونشوف هيحصل ايه. تمام جدا. هنا حصل المطلوب والاتنين اتملوا والحمد لله. تعالوا مع بعض بقى نعمل كده تجربه، بس نقلل بقى الانيميشن شويه عشان ما نشلش بالشكل ده. وهبدا بقى اعمل الحركه اللي قلت لكم عليها. ليه ما نخليش الويتس ده كمان 100%؟ والله هتبقى حاجه ظريفه، وعندي فضول وعندي احساس ان هي وهي بتتملي هتبقى لذيذه وجميله يعني. هما هيفضلوا يملوا لحد الاخر. حلو والله، مش وحشه حقيقي، مش وحشه يعني. ممكن برضو تملى لحد الاخر. فعايز تعملها كده عايز تعملها كده، الطرق كلها قدامك وما عندكش مشكله. طيب لحد هنا احنا عملنا الانيميشن وما عندناش مشكله. فاضل لنا بقى حاجه تخص المين تايتل نفسه، هنعمل فيه شغل هو كمان. خلينا نروح عند المين تايتل قبل البيفور والافتر. ممكن نعمل القصه اللي عايزين نعملها دي، او ممكن بعدهم عشان تبقى خلصت منهم خالص نقول له المين تايتل هوفر. لما اعمل عليه هوفر هو نفسه بقى، انا ماليش علاقه بالبيفور والافتر دلوقتي. هتعمل فيه ايه؟ اول حاجه هقول له انا محتاج اللون يبقى ابيض بالشكل ده، ومحتاج البوردر يتحول للون ابيض هو كمان. بوردر 2 بكسل سوليد وايت. طيب حد فيكم هيلاحظ حاجه مهمه. اول ما اعمل كده بص ايه اللي حصل. البوردر بقى ابيض واللون بقى ابيض بسرعه في نفس اللحظه. طب كده غلط، انا مش عايزه يعمل كده، انا عايزه يستنى الانيميشن ده يخلص. عظيم. ايه بقى الخاصيه اللي تخلينا نستنى؟ خاصيه الترانزيشن ديلي. هاجي هنا اقول له ترانزيشن ديلي وهقول له بقى نص بالشكل ده، ونرجع بقى نخلي الانيميشن ده نص بقى. خلاص فهمناه ومبقناش محتاجين التجربه دي ان هي تطول كده. فهو كده حضرته هيستنى نص ثانيه بعد ما دول يخلصوا ويبدا يغير اللون لابيض والبوردر، فيطلع لنا باذن الله بشكل حلو بالشكل ده. كده عملنا المطلوب والحمد لله. عايز اقول لك انك تقدر تعدل كتير في الشكل ده وتعمل فيه حركات كتير جدا محترمه. يا رب يا جماعه الفيديو يكون سهل وبسيط وعجبكم. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم.